عسلامة الناس الكل، اهلا وسهلا، مرحبا بكم. انتم تتابعوا فينا في l'émission de télé-shopping نتاعكم، l'émission Mercado TV، اللي تهمكم من القريب ولا من البعيد. علاش؟ على خاطر عندنا اكثر من 5000 produits. Donc ايمن، باش يلقاو معنا décoration، beauté، mode، باش يلقاو معنا زاده كوجينه، high-tech، sport، donc des rubriques اللي باش يهموا العائلة التونسية الكل. باش نتعداو معاكم الصباح وباش نعاودوا زاده نتعداو معاكم في القايله ونقدموا لكم برشا برشا des produits. برشا برشا produit ات واحسن les deals تلقاوها معنا في Mercado TV. تدخلوا على ال site نتاعنا mercado.tn وتدخلوا على ال rubrique Mercado TV، تلقاو les meilleurs deals. عندنا اكثر من 5000 produits وعندنا une équipe professionnelle تسهر على الراحة نتاعكم من 8 تاع الصباح لل 5 تاع العشاء، 7 ايام على 7. زاد كيف كيف تنجموا تكلمونا par téléphone على 31 333 666، هكاك ال conseiller نتاعنا ينجم يجاوبكم ويوصل لكم القضية حتى الباب الدار. كان تحب القضية نتاعكم توصل لكم حتى الباب الدار، تابعونا. مايسا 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 مايسا، s'il te plaît، ديما يعيشك نقول لك كي تبدا طيب ولا حاجة هذايا هالبرا ما عادش تحطها à l'extérieur امان. شو مشكلتك انت ايمن؟ Mais c'est tout simplement une question de sécurité، ما نجموش نحطوا ال bras à l'extérieur. بالله خلينا نقلها هذا. بربي خلي خلي. قلت لك قداش مرة ما عادش دخلت عليا الكوجينه. C'est bon. شنو هي الحكاية؟ كيفاش نحى هذا؟ ال bras نجموا نحيوها ونجموا نستعملوها في القلايات الكل. وانت منين جبتهم القلايات هذو؟ من mercado.tn يا ايمن، يا منين تحبني؟ mercado.tn. باهي، وانت في شنو هي الحكاية؟ ال festin هذا باش قاعد تعمل؟ اليوم عندنا chef d'Ali مستدعي العشاء، donc باش نعمل légumes sautés، باش نعمل له des tranches نتاع ستيك. ها هو الشيف. مرحبا شيف، مرحبا، ايجا اخلط شوف التلميذة نتاعك. ريحه هايلة. مازلت ما حضرت شيء شيف. لا هي تقريبا، اسمعني، انت ملي جيت invitée يا دالي باش ترسلك انت طيبه، mais bon بربي قبل ما نحكيو على التطيب يا دالي، احكي لي على ال set هذايا مايسا، خاطر شريته بالطبيعة من mercado.tn، واحنا توا قاعدين نحكيو للسادة المشاهدين معنا على les avantages نتاع ال set هذاك. هي c'est une marque italienne. Oui، donc هذاك علاش ميسا يعطيها الصحة اللي خد تستعمل فيها les poêles TVS. حبيت نقول لك حاجة يا ايمن، في بالك les poêles TVS تخليها فوق الغاز وتسخن ال poêle وحطيت فوقها ال légumes وتمشي تعمل دوره وسكت ولدك والكل وتحاول ترجع تدخل ال légumes ماهيش محروقة. ايش معناتها يعني هي ما تشدش؟ ما تشدش. OK. حاطط فيها deux couches في ال poêle نتاعنا، donc حتى تسخن ما تتحرقش. انا احسن حكاية شيف تعجبني هي oui اللي بغا ما فماش هاك برشا اللي بغا حاسيلو فوق الغاز، de telle façon نجمو نستعملوا les quatre feux، ما عندناش هاي bras منا bras ضربه منا bras ضربه منا bras كيما يقول لي ايمن ما عادش خليها منا، donc on gagne de l'espace. وهذوما ما يسمعها. عندك هذيك هما فما 8 pièces chef، فما هذوما زوز gants ال gants cuillères en bois، وهذوما نحطوا حاجة سخونة. Oui. فما ال poêle 24 سنتيمتر 28 وفما الكاسرول 18. والكاسرول كيف مايسا ال poêles هذوما يخدموا induction ويخدموا على les feux normal ويخدموا زاد كيف كيف نجموا نهزوها ال poêle هذايا ونحطوها في ال four ونحيو ال bras باش نطيبوا حاجة في ال four. Donc قداش عندنا من pièces؟ 1 2 3 4 5 6 7 وعندنا 7 7 ال bras. ما نسيش 8، ما نسيوش ال couvercle. زاده ال couvercle هذا كان صدقني ربي هو l'offre spéciale نتاعنا في ميركادو، في mercado.tn. ال couvercle هذا تلقاوه spécialement في l'offre عندنا نحن. يا شيف شنو باش نحضروا تو؟ تو انت مستدعتني ولا انا مستدعاك؟ انا قلت نحضروا شوية légumes sautés. هاي به هاي نحطوا، فهمت تستحفظ على نحطوا شوية légumes هوني. Voilà. Oui مانوكا حط لنا ال bras، ال bras نخليوه هوني ولا لا؟ ال bras انا شايح كان على ال bras اخويا. هيا ميس. Donc شوف مادامك جيت انت كمل انت. عندنا بالستدعي الراجل قلت له كمل انت. وانا زعما قدام شيف دالي باش نقوم نطيب. هيا chef. Donc عندنا ال légumes sautés كيما قلنا نصوتيوهم ميسا، كيما قلت لك حاجة اللي هي très importante اللي هو ال légumes، رانا حتى كان ننساوها فوق ال poêle ونمشيو نعملوا دوره راهو ديما تقعد ال poêle كيما هي، ال poêle ما تتحرقش وال légumes زاد كيف كيف. علاش؟ خاطر فما deux couches في ال poêle TVS، donc ما تخليش ال légumes تتحرق. Et en plus حتى في التنظيف نتاعها حاجة اللي تحس ال poêle هذايا professionnel تبارك الله، تراك تراك comment يعني عملت الخضرة كيف كيف زاد حتى في الغسيل نتاعها facile facile على الاخر. تتغسل. من بعد كي نكملوا ماكلتنا et cetera تنشوفوها كيفاش تغسل. في كيف ما تتجرحش. oui ما تتجرحش. Anti-résidus et anti-rayures bien sûr. احنا نقولوا anti-rayures mais لازم quand même نستعملوا مغرفه لوح كيما في ال kit نتاعنا لهنا عندنا مغرفه لوح gratuite في ال pack، donc quand même لازمنا نستعملوا مغرفه لوح quoique هي anti-rayures. هيا شيف ترمينا طرف اللحم. voilà ميسا كيما قلنا donc les légumes قاعدين يتسوتيو وكيما قلنا راهو حتى نساويهم ما يتحرقوش، خاطر عندنا deux couches في ال poêle TVS، donc هذاك علاش اللي هي تمنعنا باش حتى حاجة حتى نساووها ما تتحرقش. Donc chef دالي هي فيها un revêtement Hypertech Pro، c'est un revêtement Hypertech Pro هاك ولا؟ oui donc نحطوا les deux tranches نتاع ال filet نتاعنا في ال poêle نتاعنا، voilà كيما قاعد تشوف في المخلأ نتاعنا. Donc chef هي فيها un revêtement Hypertech Pro، هذاك علاش تخلي protection en fait. Voilà protection وتخلي ال produit نتاعنا ما يتحرقش وال poêle بيدها ما تتحرقش. ال poêle بيدها ما تتحرقش. هوني زاد كيف كيف حطينا شوية زبدة وشوية زيت زيتونه، كيف كيف كيما قاعد تشوف ميسا الزبدة ما تحرقش. D'accord. Voilà وهوني نحطوا les tranches saumon. هايلين هذوما، المقله هذايا هايلة. حسيلو يا ايمن. عندنا ال couvercle هذايا جيت invité وليت الطيب يا دليل. رصيدني نطيب يا ايمن. يظل ديما تصير لك الحكاية هذه شايفه كي استدعاوك invité ترسلك الطيب. Chef. Oui. حضرشي العشاء جات. Sûr حضر. شفت ميسا؟ من l'invité. حبيت نقول لك اللي زاد كيف كيف اللي القلايه راهي ساهله برشا وخفيفة ماهيش رزينه، donc نجموا facile باش نحركوا نسوتيو les légumes نتاعنا. نحركوا كيف كيف الطروف نتاع اللحم، ما علينا كان نحيو ال bras amovible ونحطوه في ال poêle الاخرى القلايه الاخرى، وهكاكا نجموا كيف كيف. ساهله برشا نشدوا ال poêle نتاعنا القلايه voilà ونحركوهم كما قلنا. Bon ايمن نعرفوا ياكل saignant هذاك ما نحبهاش طايبه بالكدا بالكدا، هذاك علاش انا باش نحط له شوية sauce. Sauce poivre هذايا. حضرتها ميسا الصوص هذه. اي bien sûr bien sûr حضرتها من البارح. وكيف كيف حتى هي الصوص زاده كيف كيف حتى ننساوها في القلايه راهي ما تتحرقش وما تشيحش وتقعد كيما هي. تو فيهم garantie هذوما؟ Bien sûr ايمن قداش؟ 5 سنين garantie. 5 سنوات 5 سنين garantie. D'accord. هلا كيما قاعدة تشوف ميسا ال saumon ظهر فيه حضر. Voilà deux filets نتاعنا حاضرين وال saumon زاد كيف حتى les légumes chef يظهر لي. انا توا نتدخل en principe، انا توا نتدخل يعني مادام كل شيء حضر نتدخل انا، donc سايب عليك شيف شنو تحب؟ شنو تحب هذاك؟ Dressage شوية نتاع les légumes ومن بعد ال saumon وهكاكا امورنا. هيا Donc مادام هذوما ما يتحرقوش ميسا وقيت باش تشد الكوجينه، مادام ديما تحرق في العشاء. انت بسم الله العظيم انت اللي وقيت باش تشد الكوجينه مش انا. بيني وبينكم راهو العشاء شنو؟ ديما لا عاد لا عاد شيف هذه la preuve ميسا. انا نعرف ميسا ميسا متهني عليها. ميسا متهني عليها شيف والله شيف قول الحقيقة. ميسا متهني عليها expérience هذيك نتاع 5 سنوات. Voilà و surtout مع القلايات هذوما مادام ما يحرقوش ومادام امورهم واضحة وما تعمليش مشكلة في الدار نتاع دقيقة دقيقتين داخل حط ال bras منا حط ال bras منا. لا لا ديما مخه في ايمن القلايه باش تعمل plongeon. لا خاطر sincèrement انا الحكاية هذه حكاية les bras بالنسبة ليا حاجة primordiale، على خاطر surtout اللي عندهم صغار راهو on sait jamais بال main amovible هذايا تنجم تحط القلايات déjà عندك تربح le maximum d'espace، تنجم تحط 3 4 وتنحي ال bras وتبدل ainsi de suite، c'est extraordinaire. ثم حاجة اخرى انه القلايه كيما قاعدين نشوفوا ميسا هوني ما يعني ما تشدش بالكل. صحيح ايمن هذاك علاش قلت لك قبيلة راهو حتى تمشي تعمل دوره ولا تتفقد الاولاد نتاعك حتى en cas où سخنت بالكدا بالبدا. ثم حاجة اخرى دليل بربي انا راني ديما عندي مشكلة مع ميسا في القلايات، تقول لي لا القلايه تاعي جديدة ما تمسهاش ما تعملش، على خاطر خويا عندي كل تخربيش شوية mais هذايا apparemment هذايا الباهي فيها اللي هي ما تتخبش. تقعد كيما هي ما تفسدش، وحتى في التنظيف نتاعها راهي ياسر سهلة برشا سهلة. فما حاجة اخرى justement ميسا ماذا بينا نحكيو عليها، عندنا une répartition نتاع ال chaleur على كبر القلايه، معناها مش ال chaleur تقعد في بلاصة واحدة. بال revêtement هذايا كيما اللي نشوفوا فيه توا تصير la répartition على القلايه الكل والا على ال poêle هذايا نتاعنا. Donc chef يظهر لي هكاكا ما عندناش مشكلة نتاع بلاصة تشيب وبلاصه تقعد نيه. شفت ميسا كيما حبيت نوريك. بربي نحب نقول حاجة انه هذوما puisque ال bras تتنحى وتركب، donc automatiquement ينجم يتحط في four، تنجم تتحط في gaz à feu، sinon induction كيما الغاز اللي عندنا. كيما هكا. en plus apparemment زاد ساهله حتى في التنظيف من بعد تنشوف. oui، كيف كيف ميسا، كيما قاعدة تشوف، شوف ال poêle نتاعنا ما يشد فيها حتى شيء، donc تقعد كيما هي الصوص نتاعنا ما تلصقش وما يتشدش جمله. voilà، كيما قاعدة تشوف الصوص نتاعنا ما تشدش وتقعد كيما هي. زعما من ال poêle ولا منك انت؟ بالزوز. ال poêle اكثر مني. italienne، c'est marque italienne en principe. mamma mia. تصور مقرونة كما نعرفين طليانيه. شيف قاعدة تتسوتا هونيا. oui، مادام تحكي pesto pesto. pesto تلاقي باين ميسا، non؟ bien sûr. juste ميسا، حبيت نوريك حاجة اللي راهو، حبيت نوريك اللي راهو حتى بالماء بركة راهي ال poêle بتاعنا تنضاف. شوف voilà كما قاعدين تشوفوا. voilà، اش قولك؟ هايلة الحكاية هذيا، vite fait ما يساليت حتى التنظيف لفلف. et surtout ال rangement ديما ما عندناش بلايص. و en plus que ça مايسا، زاد نجم زاد حتى مادام التنظيف لفلفه كان نجم حتى ال poêle هذايا ولا القلايه ولا غيره ولا ال set هذايا الكل يمشي directement في lave-vaisselle، يعني ما تخافش عليه يخرج. donc نجموا نغسلوها بالماء، نجموا نغسلوها زاده تتحط في lave-vaisselle. نعاودوا نفكروا اللي تتحط ونجموا نستعملوها feu induction، feu بال feu. feu feu. feu feu. sinon في ال four. et surtout نجموا زاده نحطوها في ال four كان تحبوا تحطوا حاجة تسخن. والاهم من هذا الكل، ديما احنا عندنا نسي مشكلة نتاع rangement في الكوجينه وديما ما عندناش بلاصه، donc نجموا تخملوهم هكايا واحدة في وسط واحدة كيما نشوفوا. donc puisque ال bras نتاعنا نجموا نحيوها، donc نجموا نحطوهم كيما هكايا ونحطوا ال couvercle من فوق اللي هو ال set هذايا بالطبيعة موجود على ميركادو تي في، تلقاوه في ال téléshopping تاعكم اللي ديما تابعوا فينا على قناة الحوار التونسي. c'est un set spécial ميركادو تي في اللي en principe يتباع هو ثمانية حاجات، لكن احنا في l'offre نتاعنا ولاو تسعه. donc عندنا ثلاثة قلايات، عندنا ال bras، عندنا les gants، عندنا sous-assiette هذايا، وعندنا المغرفه باللوح، وعندنا ال couvercle هذايا، donc comme cadeau. donc كان تحبوا تاخذوا ال set نتاعنا كيفي انا، كان تحبوا تاخذوا كيما انا خذيته واستدعيت بحذايا شيف دالي وحضرت له عشي بنين. اسمعوني l'offre، اسمعوني l'offre مع الشيف دالي تقريبا. surtout حضرته ميسرة. surtout كان تحبوا تحضروا plat بنين كيما اللي حضرته انا توا، ما شدش وما تحرقش، ما عليكم كان بال set هذايا. donc موجود على ميركادو.tn في ال rubrique ميركادو تي في، bien sûr avec un prix imbattable. ونحب نذكركم انتم زاد لو كانكم ماكمش connectés، الحكاية سهلة ما فيها حتى شيء، احنا avec un simple coup de fil نكلموكم، نتبعوكم، نفهموكم شو تحبوا، خاطر نحب نذكركم اللي عندنا un service اللي موجود 7 ايام على 7 من 8 نتاع الصباح لل 6 نتاع العشية على الرقم 31 333 666. ال poêle TVS ماهي متوفرة في تونس كان في ميركادو، وين تلقاوها ب 129 دينار و900 مليم أكاهو، ومعاها couvercle 18 سنتيمتر بلاش. ايمن، عليك كل plat هذاك نتاع ال saumon، و chef دالي puisque l'invité نتاعي عليك باللحم، انا مسالش ناكل الخضرة اللي مازالت. donc نتقابلوا احنا مع بعضنا في ال rubrique اللي من بعد. à tout à l'heure. كانكم انتم زاده كيفي تعانيوا من الدقنقين على الصباح نتاع رجالكم وتفيقوا على الدقنقين نتاع ميسة حدث الشميس، ميسة سروالي محدد، جن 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 جن، نسيت باش نتعدى لل pressing وعندي rendez-vous، سوريتي. الحديدة، نحن الحديدة، الرجال الكل الحديدة، هذايا أكبر مشكلة في الفاميليات، الحديدة تحب ولا تكره، نحن شعب الحديدة خويا، نحن نحبوا السواري نتاعنا محدة، نحن نحبوا الكساوي محدين، واحنا نقعدوا نهار كامل واحنا حدد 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 بالسوايع. هي بينكم حتى كان تحدد شطر حديدة. على كل حال نعمل effort. لحظة لحظة، نتصور مش أنت برك، نتصور برشا توا رجال قاعدين يتفرجوا معايا وحتى نساء قاعدين يشوفوا في رواحهم في الكلام اللي قاعدين نقولوا فيه توا، على خاطر tout simplement مشكلة الحديدة هذه surtout le jour d'aujourd'hui مع الناس اللي قاعدة تخدم و les familles، que ce soit المراة ولا الراجل الزوز يخدموا، كيما المراة عندها دبش لازم يتحدد، كيما الراجل عنده دبش لازم يتحدد، لازمنا نلقاو une solution magique. انا يظهر لي ايمن ال solution اليوم باش تعطيها لنا l'experte نتاعنا ميركادو خلود. عسلامة خلود، ça va؟ الحل والربط بيدك اليوم، نحي لي حكاية الحديد هذايا، نحيها لي من مخي، نحب حاجة efficace في دقيقه. انت solution يا خلود، يلا. d'accord، اليوم معنا ال hand steamer. وال high steamer هذوما. hand steamer يعني اسمه على جسمه باليد. باليد. OK، وال high يعني high value، عالي ولا؟ En fait, plus professionnel que le hand steamer. Ah, ok. En fait, les deux produits يحدوا، يعقموا وينحيوا الريحه. معناها كان par exemple ايمن لبس اليوم شميز سويعتين من زمان وفي ما تكمشت، ينجم يعاود يلبسها ويعاود يحددها. bien sûr، يحددها وينحي منها الريحه، كان مشى لبلاصه مثلا مسكره، فيها دخان، فيها ريحه ماكله، donc تنحي الريحه. surtout كي نمشيو restaurant تضرب لها، فهمتني ولا؟ ان شاء الله الناس الكل صحيح المشوي، تخرج انت المشوي اصلا. ريحتك بالمشوي، وقتها لازمك دوش لك انت وال hand steamer. لا، mais sincèrement، بالحق الحكاية هذه صحيح. souvent مثلا entre midi et deux، بين نص نهار وماضي ساعتين، الناس تخرج من الخدمه، que ce soit مراة ولا راجل، يخرجوا باش يفطروا، يرجع ثم الريحة نتاع الماكله. oui، c'est ça. alors كيما قلت لكم، ال hand steamer تنجموا تهزوها معاكم الخدمه، le voyage، donc c'est domestique، تنجموا تستعملوها في اي بلاصه، صغيرة كيما تشوفوا. بالنسبة لل high steamer، c'est plus professionnel، فيها فين تعلقوا دبش، en plus فيها ال réglage de la puissance de la vapeur، donc c'est plus professionnel que ال hand steamer. هذايا très pratique je dirais، معناها à usage للنساء في الدار، نجموا تهزوها معاكم كيما قالت خلود voyage، نجموا تهزوها تخليوها في البيرو وتنجموا تستعملوها tous les jours. خلود، تنجم زعما هكا تعقم بها par exemple ولا تحدد بها ريدويت معلقين ولا par exemple canapé ولا حاجه؟ oui، c'est ça. déjà الخيط نتاعها 2 متر باش نجم توصل لل rideau. باش نعرفوا احنا نساء توانسه، ال rideau نحيوها مرة في العام، donc هكاك ما عادش وليت تنحي ال rideau، تنجم تحدو وتنحي له الريحه، oui، و même temps تعقموا. يلا خلود experte، انا بربي نحب نتدخل معاك، نحب نفهم هذا على خاطر ça m'intéresse plus que انا عندي مشكلة في الحديد. هاي شميستك ايمن. اي لا، الشميز نوصلوا لها. هذايا نحب نفهم هذايا كيفاش طويله، تطلع تهبط، donc كل واحد وقيسه en principe. hop، donc là، donc كيما قاعدين نشوفوا، OK، نجموا donc نتحكموا في الطول نتاعها et cetera. donc super، تراها عندك، شوف، نعلقوا chemise، hop، علق، يلا من بعد نطلعوا. donc côté pratique، c'est pratique، ومن بعد نفيكسيو. oui، fixer. OK، نسكروها. donc الماكينة هذيا، entre-temps نحب نعرف انا، donc فيها en principe بلاصة وين نحطوا الماء؟ oui، bien sûr، réservoir هذايا. قداش يرفع ال réservoir؟ قداش يرفع réservoir؟ alors فما jauge maximale، هكاك ما لازمكش تفوت ال jauge maximale نتاع الماء. استنى ايمن، juste هذيك الشميز. اه، donc déjà OK. فما les deux accessoires هذوما. انا ال brosse هذايا بالنسبة للقماش اللي يبدا خشين شويه، كال velours والا الصوف يبدا فيه les poils، وهذايا ال pince بالنسبة les vêtements اللي فيهم les plis، كيما السروال يبدا فيه des plis، باش نجم تشد بها. سروال تاع costume généralement يبدا فيه les plis. ديما نسال انا كالسروال تاع ال costume علاش les plis في الوسط هذيك، ما فهمتهاش. والله حتى انا فهمت. وثم زاد هذاك، je pense اللي ال brosse اللي في يديك، ترى سامحني، هذايا للقماش spécial كيما الكبوت ولا حاجه، صوف ولا حاجه، donc تنجم تمشي بها. OK، sinon يورينا ترى. نحلوا ال high steamer. steamer تاعنا. voilà، donc نستناو 55 secondes حتى لين يسخن الماء. اقل من دقيقه. oui. donc هذاك ال réglage، هذاك réglage نتاع vapeur. réglage high puissance de la vapeur. نجيب حذاك ما يسالش. ولا نقص فيها. donc هوني كيما قاعدين نشوفوا، ثم réglage تاع ال vapeur، تنجم تقوي وتنقص بالسخانه انت وال qualité نتاع ال tissu، نوع ال tissu هاك ولا général. كي يبدا tissu هكاك fragile كيما ال satin وال soie، لازمنا نطيحوا في ال puissance نتاع ال vapeur. température تكون طايحة شويه، OK. صحيت ايمن، هاي خلود باش تبدا تحدد وانت اقعد بحذاها هكاك تتعلم بالكدا، وكي ناخذ انا ال produit هذايا من عند ميركادو.tn، ايمن ينجم يستعمله وهكاك يحدد سواريه وحده في الدار. ديما ايمن ايمن ايمن، وحدك في ايمن حسن. هيا خلود وري قداش سهلة l'utilisation. كملت حد chemise. c'est bon، ال chemise حدت، oui. ترى انا راني نثبت، انا نتاعك عرفتك ال bingo contrôle، يقول لك bingo bingo contrôle، ظاهره différence. ظاهره déjà. كما قاعدين نشوفوا، ظاهره différence بين اليد وبين ال dos نتاع السوريه. يعطيك الصحة. Donc هذايا garantie عامين en principe. Oui, c'est ça. Donc c'est une marque italienne. Oui. Di Quattro. Di Quattro. بعد فما di cinque, di sei, di sette, di nove. Donc هذايا garantie عامين، bien sûr تلقاو le produit هذايا مايسا وين؟ على mercado.tn، donc rubrique Mercado TV. كان تحبوا تاخذوا ال produit هذا تنجموا تدخلوا directement sur notre site والا تكلمونا par téléphone ايمن. Esteem 1600 Di Quattro تلقاوه في ميركادو ب 249 دينار في عوض 299 دينار البرا، وعندكم معاه deux housses cadeaux، الاولانية pour un costume والثانية pour une robe ou un manteau. انا ايمن عجبني هذايا ال hand steamer بالحق très pratique، على خاطر tout simplement تنجموا تهزوه معاكم en voyage، et surtout الحاجة الباهيه ايمن كي par exemple rideau معلق ما نستحقوش باش نحيو ال rideau نحدوه ونعاودوا نعلقوه، نجموا directement الحاجة تبدا معلقه ونحدو directement. Donc c'est un hand steamer maniable, portatif، يتهز et cetera. En voyage, en déplacement، تنجموا تحطوه في ال bureau، donc هايل. ال hand steamer Ticinque ب 129 دينار في عوض 169 دينار، معناها تنجموا تعملوا 40,000 économie. Les deux produits نتاعنا نتاع اليوم، ال hand steamer والا ال high steamer، تلقاوهم sur le site نتاعنا mercado.tn في ال rubrique Mercado TV. زاده كيف كيف نجموا تكلمونا par téléphone وقضيتكم توصل حتى لباب الدار. Esteem 1600 Di Quattro تلقاوه في ميركادو ب 249 دينار في عوض 299 دينار البرا، وعندكم معاه deux housses cadeaux، الاولانية pour un costume والثانية pour une robe ou un manteau. ال hand steamer Ticinque ب 129 دينار في عوض 169 دينار، معناها تنجموا تعملوا 40,000 économie. Donc احنا نخليكم تاويكا ونتعداو لل rubrique اللي من بعد. À tout à l'heure.